Donc, le parti là, comme on a la question 4, donc, tu vas regarder la question 5. Donc, la question 5, déterminer l'état stable et l'interpréter. Bien. Donc, on a l'état stable. Donc, c'est noté S. Donc, c'est l'état qui vérifie. S égale S fois M. Donc, M, c'est la matrice de transition. Donc, dis-moi, l'état stable, c'est l'état S qui est égal à S fois M. Donc, quel est l'état stable? Donc, ça يعطيك l'état stable وإلا أنت باش تطلع. OK? Donc, voilà. Donc, qu'on a par définition. Donc, l'état stable, c'est noté S. Donc, c'est une matrice ligne. Il y a un XY. Donc, avec, bien sûr, X plus Y toujours égal à 1. Voilà. Donc, l'état stable S, c'est la matrice ligne XY avec, dis-moi, la somme des lignes X plus Y, qui me connaît la matrice de transition, c'est la somme des axes sortants toujours égale à 1. Donc, X plus Y égale 1. Et la solution de l'équation matricielle S, c'est égal à S fois M. Ou bien S, l'état stable, qui vérifie cette condition, S égale à S fois M. Donc, انت باش مطالب donc لهنا مطالب باش تطلع l'état stable يعني مطالب باش تطلع x y. اوكي نعوض لهنا donc باش نعوض s donc باش نعوض s بالاكس y voilà égal s كيف لهنا c'est x y fois m est la matrice de transition. Il est déjà بالكل بعد ما عملنا الجراف probabiliste طلعناها الان اللي هي 0,8 0,2 0,1 et 0,9. Voilà. C'est bon. انا لهنا عندي deux inconnus اللي هما x et y. ديما في المات يبداو عندك deux inconnus لازمك deux équations. واضح؟ يبداو عندك 3 inconnus لازمك 3 équations. ديما على قد nombre des inconnus على قد le nombre des équations. Donc avec علاش لهنا هذه la première équation اللي هي s égale s fois 1. Voilà, عوضنا ال s de l'xy. Et la deuxième équation مش يعطيها لك في l'énoncé. كي ترى في l'énoncé ما عطاكش. لا عطاك la formule تاع l'état stable ولا قال لك اللي هما x plus y égale 1. Donc ديما وحدك qui تحب تطلع l'état stable ديما تعمل un système de deux équations deux inconnus. Donc l'équation الاولى هي s égale à s fois 1. ديما l'équation الثانيه ديما كي تعمل la somme x plus y toujours égale à 1. C'est bon? Mais donc تخليوها ال x y هذه في البارتي à gauche. Donc le partie à droite تضرب ما هذه c'est une matrice x y fois la matrice M, c'est une matrice. Donc ديما نضرب ligne fois colonne. Voilà. Donc نضرب première ligne fois première colonne. Donc je multiplie la première composante fois la première composante plus la deuxième composante fois la deuxième composante. واضحة؟ تسمعوا فيها ولا ايه؟ معايا ولا ايوه donc نضربوا x fois 0,8 قداش تعطينا 0,8x plus 0,1y هاي واضح ولا ايه؟ هاي مساء من بعد الكومبوزونت الثانية شنو باش نلقى x fois 0,2 يعني 0,2x plus 0,9y. عارف افسرها لكم اكثر حسيتها لهنا ماهيش كلير. فوالا هكا جو بونس تفهموني اكثر. هكا جو بونس تفهموني اكثر. بي واضحه l'écriture. بي دونك هذه s fois m donc x fois 0,8 0,8x plus
0 1 y الكومبوزونت الاولى هذه. هذايا اكس y خليت على روحها على اليسار. حسبت هذه ماتريس اكس y فوالا ماتريس 1. دونك الكومبوزونت الاولى هذه الكل هي x فوا 0.8 يعني 0.8 x بلس 0.1 y. الكومبوزونت الثانيه ترى شنو نعمل؟ 0.2 ديما الكومبوزونت الاولى في الكومبوزونت الاولى. دونك 0.2 فوا x بلس بيناتهم y فوا 0.9 يعني 0.9 y. واضحه الفكره توا؟ هكا خير جو بونس لا كوريكسيون. توا انا عندي دو ماتريس ايغال. دونك باز الكومبوزونت الاولى قد الكومبوزونت الاولى وباز الكومبوزونت الثانيه قد الكومبوزونت الثانيه. واضحه؟ دونك x هذيا اللي هي في الكومبوزونت الاولى قد الكومبوزونت الاولى هذه الكل. واضحه؟ دونك قداش x لهنا؟ 0.8 x بلس 0.1 y. واضح؟ يكفي تاخذ ايكواسيون واحده. هاي x تاخذ x هي 0.8 x بلس 0.1 y هكا. ولا تحب تاخذ y قد البارتي الثانيه يكفي تاخذ واحده برك. اسكو نقدموا الا في النيفو هذايا فما حاجه مش مفهومه واللي عنده كيسيون عندي سؤال. انا كان الكوريكسيون اللي بعثها في الجروب نتاع لي تاستابل اها ما نعرفش كان شفتها ولا خدمت بإكواسيون معناها شفتها بي ايكال اكس معناها ماتريس ليني اكس و ا موان زي اكس. اها هي خاطر حاطينها هما كيما فورمول في الاكزرسيس هذا فهمت. وحاطين بعد بي اللي هي ايكال بي اللي هي الماتريس هذاك ليني اكس ا موان اكس في الام. معلش اسم نجم معناها نحل الكاميرا تشوفني ولا تشوف معناها الاكزرسيس. ليكزارسيس ولا لا ريبونس نتاعك؟ شوف الريبونس معناها. بي جوست من بعد جوست دوب ما نكملوا تنشوف الريبونس نتاعك ونقول لك صحيحه ولا لا. باهي فما منها هي القاعده نتاع اكس ا موان اكس. جوست نشوفها ومن بعد تنقول لك تنثبت. باهي بالنسبه للاخرين شكون عنده كيستيون في النيفو هذا قبل ما نقدم؟ اللي ما عندوش يقول سي بون فهمت نجم نتعدل. يا جماعه نتعدل ولا ناقفوا؟ مش نسمع فيك. هاي مش تعدل. الاخرين نتعدل نعاودوا حاجه مش مفهومه. مسيو ما همش يسمعوا ولا حاجه. ما كنتش قاعدين تسمعوا فيها. نتعدل. Donc, on a juste une route. On a l'état stable, c'est l'état S, notez S, c'est égal S fois 1. On a انت ديما مطالب باش تطلع اكس y. دونك اكس y هما deux inconnus donc لازمك deux équations. هذيا خلينا نتلهاو بالايكواسيون الاولى. الايكواسيون الاولى تجينا بالليغاليتي هذه S égale S fois 1 donc هذه S اكس y و S x y وعوضنا M عندنا في l'énoncé من الأول بالكل. هذه M c'est la matrice de transition. خلينا la partie à gauche x y تلهينا بالpartie à droite donc x y fois la matrice de transition M. Donc ضربنا première ligne fois première colonne 0,8 fois x plus 0,1 fois y donc هذه la première composante. La deuxième composante, x fois 0,2, donc 0,2x plus 0,9y. Donc, c'est la deuxième composante. Là, on a x égalité. X égale 0,8x plus 0,1y. Ou elle a y 0,2x plus 0,9y. كادروما نفس l'équation بشكل. واضح؟ Donc, je نرجع لهنا l'écriture. واضح؟ Donc, هذه من جات توا x égale à 0,8x plus 0,1y. واضحة؟
وهذه الدوزيام ايكواسيون اللي قلت لكم عليها أنا. توا هذوما لي دوز ايكواسيون سون ايدونتيك ما عندهم يعطيونا. هذاك علاش ديما نستحقوا الدوزيام ايكواسيون اللي هي x plus y égale 1 اللي نحن زدناها. مي شو باش نعملوا؟ شوفوا لهنا. Donc, système deux équations, deux inconnues. تحب تطلع x en fonction de y ou bien y en fonction de x كيما تحب. واضح ولا؟ لهنا شو عملنا هنا؟ خدينا ليكواسيون الاولانيه ريتوها 0.8 فوا x هزيناها مع اليسار. اخي الاكس هذه فاش مضروبه؟ دائما مضروبه في الواحد. دونك 0.8 اكس هزيناها من غاد شو ولات؟ قداش اكس الا 0.8 اكس؟ عباره واحد اكس ونحيت منه 0.8 قعدك 0.2. واضحه من جد 0.2 عباره خديت اكس اللي هو واحد ونحيت منه 0.8 دونك باش يجيك 0.2 وفرد مره هذايا 0.1 y زاد هزيناها على اليسار ولات موان 0.1 y ولات الكل على اليمين يقال 0. قلنا يا اما تاخذ ليكواسيون الاولى والا الثانيه خاطرهم كيف كيف. هذاك علاش زدنا ديما اون تروازيام ايكواسيون منين جات ديما من ليتا ستابل ديما كي تجمع x plus y ديما تلقاها يقال 1. دونك خدينا لا بروميير ايكواسيون و لا تروازيام ايكواسيون. بي كي توصل النيفو هذا شنو تعمل؟ تنجم تطرح تنجم معناتها تعمل ريزوليسيون باغ إليميناسيون باغ سبستيتيسيون. وقتاش نطرحوا؟ تخيل كان جات عندنا اكس و اكس وقتها نطرح باش نحاول الاكس نقعد لي زيغراك. كان جاتك عندك مثلا موان ايغراك بلس ايغراك تجمع يتنحاو لي زيغراك. واضح؟ دونك لهنا ما عندنا حتى حل باش نكتبوا اكس ان فونكسيون دو ايغراك والا ايغراك ان فونكسيون دو اكس. دونك قداش تساوي ايغراك لهنا؟ 1 نهزو x من غادي تولي 1 moins x. Donc y هي 1 moins x. C'est bon؟ بعد ما نلقى ال y وين نعوضها؟ نعوضها في ليكواسيون الأولى. Donc باش نعوض y بال 1 moins x. C'est bon؟ Donc شو باش تولينا 0,2x moins 0,1 و y هي 1 moins x عوضناها égale 0. ننشر بعد 0,2x moins 0,1 fois 1, je dis moins 0,1, ok? Et moins 0,1 fois moins x. Moins 0,1 fois moins x. Moins, je dois aller plus, il y a plus 0,1x. Donc, il y a 0,1x. Moins 0,1 fois 1, il y a moins 0,1. تمشي من غادي تولي plus 0,1. واضحة؟ C'est bon؟ فهمنا؟ بي نطلعوا الاكس قداش 0,2 بلس 0,1 0,3 0,3 x égale 0,1 donc قداش الاكس 0,1 sur 0,3 و 0,1 sur 0,3 كان تضرب في 10 فوق ولوطة باش تجيك 1 sur 3 وقداش 1 sur 3 ديجا 0.333. فوالا دونك ماهيش فالور اكزاكت دونك رد بالكم قبيله نوصي رد بالك تاخذ فالور ماهيش اكزاكت دونك رد بالك تكتب x 0.33333 ولا تعمل لي لاروندي ولا تكتبها 0.33 دونك قبيله جو بونس في الكوريكسيون هذولي اللي بعثتها لي مكتوبه 0.33 يظهر لي في الكوريكسيون اي مسيو 0.33 اللي هي فالور غالطه رد بالك تحسب لك غالطه 0.33 خاطر هي الاكس لهنا راهي 0.33333 وهي ماشي فالور اكزاكت دونك هذاك علاش هنا ترسيلك تكتبها غاسيونيل دونك تكتب عدد كسري. اي نجم نكتب ايجال نحط فلاش 1 sur 3 و 2 sur 3 خاطر الزاده الاخرى كتبتها 0.66. واضح؟ اوكي دونك رد بالك
إيه كي تحط 033 066 راهو تجيك الريزولتا غلطة. تحسب غلطة. فهمت. واضح؟ Donc, بالكازيو أنت كي تعمل déjà بالكازيو تعمل 0,1 sur 0,3 directement تجيك un tiers. C'est bon? Donc, مادام ال x un tiers مش قلنا x plus y égale à 1 مادام ال x un tiers donc base de y 2 tiers هذاك علاش كي تجمعهم تلقى 1 والا tout simplement ما قلنا ال y هي 1 moins x 1 moins un tiers واحد مقامات 2 tiers واضح donc voilà هذا هو l'état stable اللي لقيناه في الاخر اللي هو xy donc x اللي هو 1 tiers et y c'est égal à 2 tiers طويلة برشا وصعيبة شوية. شنو؟ طويلة برشا تحس صعيبة شوية. مسيو ما فماش ميثود أخرى؟ مسيو أنا راح نحكيك على الميثود الأخرى اللي حسبت بها كان اللي بعثتها لك في الواحد. نجم تبارتاجي الإكران تاعك؟ نورمالمون ما عادش كان تشوف ولا أي أنا نشوف فيك. أوكي سي بون قاعد تشوف واضحة معنا. بون لحظة برك زين ننزل على الوحدة نتاعي. عادش كان شكون جوست واضحة ولا أنت بعثها على الفيسبوك بعثها على الجروب متاعنا في الفيسبوك. لحظة برك بعثها على الجروب متاعنا لي تيست. هي موجود على الجروب x1 moins x هي x1 moins x زيد مسيو الفازة هذيك هكا بي على اكس ا موانز اكس جوست تضرب البي هذيك اكس تضربها في الام بعديك باش تلقى نعرفش كان شفتها اللي حاط تحتها اكس اي ريتها تكتب 07 اكس بلس 01 وتعوض معناها تحسب هذيك جوست هكا اللي تحت اللي كاتب انا تحت اكس تحسب جوست هذيك وكما قلنا نحن لا سوم دو ماتريس سي لا ميم شوز سي لا ميم شوز هي فيت في سخ ومعناها تحسها ميثود اسهل برشا من اللي معناها كنت هي زيدها اخذت الميثود معناها اللي هي سي ميثود معناها فريمون اول مره نشوفها معك انت فهمتني هذاك علاش قعدت مركز معك بالكدا اما حسيتها كلي طويله برشا وصعيبه او ميم طون لا سي با كيستيون طويله ولا صعيبه ترى في البارتاج لا كيستيون اوزالي هما كي كتبوها هما كي هكا تراها انت مكتوبه تتفجع انت هكا كي تراها مكتوبه سيستم كبير وكل ما هو سي لو ميم سيستم حتى هذه في ساترين كيما انت اللي لقيتها راه بالضبط انت هو ديما اش قلنا نحن قلنا ديما اكس هو ليتا ستابل سي اكس يغراك واضح ولا تسمع فيها؟ اي نسمع فيك واضح دونك ديما ليتا ستابل تكتبوا اكس يغراك هذه راه سي بلو ديتايي ليتا ستابل سي اكس يغراك كيما بي 0 اكس 0 يغراك 0 هكا ولا donc ديما l'état stable c'est xy وديما la somme x plus y égale à 1 واضح donc انت ديما الاي نتاعك هذه قداش تجيك قداش كتبت انا الاي لهنا ترى فيها مش 1 moins x ترى فيها ولا الو تسمعوا فيها ولا هاي تسمعوا فيها ولا تسمع فيا ولا لا؟ اي نسمع فيك دونك ريتها الجراج هذايا قداش مش 1 moins x اي انت شو عملت جيت الاجراج هذه 1 moins x مستر لولاني الجراج ريتها هذه عوضتها باش انت بال 1 moins x 1 moins x واضح ولا دونك من الاول انت خذيت ليتا ستابل هو x 1 moins x واخا كي شفتوا حتى فورمول معناها ستابل حتى فورمول في الاكزرسيس بي ايكال اكس ا موان اكس ذاك علاش انا قعدت معناها لا غزل راهو في الباك هاني قلت لك راهو في الباك كيفاش يصلحوا الاس هذيا راهي اكس يغراك واضح كيما البي 0 كيفاش كتبناه بي 0 اكس 0 يغراك 0 واضح واضح ولا اي واضح
et 1 x1 y1 s هي شكون s هي xy ب انت من بعد تمشي تكتب ليكواسيون هذيا s égale s fois m اوكي انت من ليتاب هذيا تكتب ديما نوصيك ديما تكتب s سي x y ما تكتبش s x1 moins x واضح واضح. دونك بعد ما تكتب s هي x y تكتب avec x plus y égale 1 c'est bon كتبتش x plus y égale 1 يعني y قداش 1 moins x صحيح ولا اي ترجع للاس شنو باش تكتبها توا الاس اكس ا موان اكس. فوالا وقتها باش تاخذ نوت كامل واضح ولا اما انت تجي مستر الاولاني تكتب لي اس اكس ا موان اكس مش مقبول واضح خاطر ينجم يقول لك منين جبت فهمتني فهمتك. انت حفظتها بيتمون انا توا كي نجي نسالك نقول لك يا خويا علاش اكس ا موان اكس علاش مش اكس اكس كاري علاش مش اكس اكس موان 1 نجم جوستومون ها حتى كمين هذيك إيه، انت كيما انت انت قبل ما تعرف اللي اكس بلس y قال كنت نجم تجاوبني باش تقول لي راهي هكاك حتى قبيله قلت لي هكا هذه الفورمول شو هكا الفورمول نعرفوها بيتمون حفظتها انت صحيح ولا تفهم كيما حطيت انت اكس ايجال كيما حطيت مثلا فورمولا اس ايجال اس فوا ام هو زاد كيف عامل بي اس ايجال اكس اي انت فهمتها منين جات فهمتك تو فهمتك. منين جات هي ديما لا سوم نتاع اللينيني هذوما ديما قال 1 ترى فيها قبيله اوردر بي 1 0,52 0,48 ديما لا سوم ايجال 1 اي هذيك منين جات اما هي انتوما في الباك معاود تكتب اس هي اكس y بعد ما تكتب اس اكس y تحب تكتب x plus y égale 1 تستعملها في السيستم y égale 1 moins x والا من هنا تقول x plus y comme x plus y égale 1 donc y égale 1 moins x وقتها يولي ليتا ستابل نتاعك x 1 moins x تستعمل ليكواسيون هذه برك سي بون ميرسي. واضحه يا جماعه ليدي راهو هذايا ماهيش ميثود والاخرى ميثود راهي سي لا ميم ميثود جوست هذايا بلو ديتايي وكاهو انت كي تجي تكتب تعمل اس هي اس فوا ام تضرب هذه في هذه تتحصل على ماتريس تحط اكس ايجال كومبوزونت الاولى ريتوها من ليتاب هذه هاي من ليتاب هذه اكس هي شنو 0.8 اكس بلس 0.1 اي ريتوها لي هذه باش تعوضها لي ديما 1 موان اكس هكا ولا y هي 1 موان اكس وتنشر هاي عوضت الاي لهنا بال 1 موان اكس نشرت ولات كلها اكس يسوفي لقيت الاكس سي بون نلقى الاي ماهيش ميثود طويله سي لا ميم ميثود مي هذه جوست مكتوبه بلو ديتاي انا كان نكتبها لكم بلو ديتا في ستاف اقل من ستار نكتبها لكم واضحه واضحه ولا يا جماعه واضحة. واضح حكايه لي تا ستابل فماش اون ميثود فاسيل اون ميثود كومبليكي سي لا ميم ميثود فهمنا أي باهي اش معناها لي تا ستابل لي تا ستابل يعني بعد برشا عوام سي بون ولات ستابل الحكايه فهمت بعد برشا عوام ولات ظاهره معناها شوفوا لهنا لانتربريتاسيون دونك ليتا ستابل اي دونك خاطر قال لي من بعد ما تطلع ليتا ستابل عمل لي une interprétation. Donc l'état stable c'est un tiers, 2 tiers. Donc cela signifie qu'au bout d'un grand nombre d'années, يعني بعد برشا عوام, un tiers des habitants utilise ou utilisera la compagnie A. يعني الثلث يستعملوا الكومباني A و 2 tiers يستعملوا الكومباني B. Donc بعد برشا عوام 20 30 سنه جو سي با قداش دونك ولا عندنا ان ايتا ستابل دونك ظاهره ديما ولات الكومباني A تاخذ ثلث ا بوبري والكومباني B تاخذ 2 tiers واضحه سي بون
نتعدلوا الكيستيون اللي بعده. كما قلت لكم في المات راهو ما تقمروش، افهموا منين جات الحاجه، علاش؟ خاطر بعد كان يبدل لك اي حاجه في لينونسي تلقى روحك مقمر ما تدخل في حيط. باهي نتعدل توا للسيزيام كيستيون. Donc, j'ai la sixième question. Donc, montrer que pour tout entier naturel n, xn plus 1, c'est égal à 0,7 xn plus 0. B. قلنا نحن اللي xn شنو يمثل يا جماعة؟ xn yn هذه هي الماتريس نتاع العام 2008 plus n. يعني تاع Pn هكا ولا؟ أنا كي نقول x0 y0 مش يمثل P0. كي نقول x1 y1 شنو يمثل؟ P1 ولا؟ معايا يا جماعة ولا؟ أي مسمى. كي نقول x2 y2 واش عليا باش نحسب P2 صحيح ولا؟ أنا كي نحب نحسب توا xn plus 1 عبارة نحب نحسب xn تاع xn yn مش نقولش عليها pn صحيح ولا؟ أيوة. Donc كي نقول xn yn c'est pn. C'est l'état de l'année 2008 plus n. كي نحب xn plus 1 yn plus 1 تقولش عليها باش نحسب pn plus 1 tout simplement. واضح؟ كيفاش نحسب؟ قلنا P1 مش نضرب P0 فوا M ديما اللي قبلها فوا M. كيفاش نحب نحسب P2 مش نعمل اللي قبلها P1 فوا M. دونك لهنا لازم نلقى غولاسيون بين xn plus 1 و xn، عبارة غولاسيون بين Pn plus 1 و Pn. شنو العلاقة بيناتهم؟ تو P1 و P0 شنو هي العلاقة بيناتهم؟ P1 هو إيجال قد P1 و P0 فوا M. شنو العلاقة بين P2 و P1؟ P2 هو ناخذ P1 ونضربه في الام. شنو العلاقة بين P10 P9؟ P10 ناخذ P9 ونضربه في الام. دونك شنو العلاقة بين Pn plus 1 و Pn؟ tout simplement Pn plus 1 ناخذ Pn ونضربها في الام. دونك هذه هي l'idée. Donc Pn plus 1 voilà. Donc vite. Donc Pn plus 1 هي xn plus 1 yn plus 1 كما Pn xn yn. Donc Pn plus 1 كيفاش نحسبها؟ نعمل Pn فوا n. Pn هي xn yn والان عندي منها. واضح؟ ونعمل ديفلوبمون. فهمنا؟ شنو هي العلاقة لهنا بين xn plus 1 yn plus 1؟ مش كي نجمعهم نلقى واحد. كيف شنو هي العلاقة بين xn و yn؟ مش كي نجمعهم نلقى واحد. دونك هذه ديما ليدي تحطوها في بالكم. باهي نضرب توا xn فاش نضربها في 0.8. دونك 0.8 xn بلس خاطر انا شنو نلوج يا جماعة؟ جوست نلوج على xn بلس 1 هكا هاو. دونك في الكيستيون يحب على xn بلس 1 اللي هي لا بروميير كومبوزونت. كيف نلقى لا بروميير كومبوزونت كي نضرب دو ماتريس في بعضهم؟ نضرب بروميير لينيا فوا بروميير كولون. دونك xn فوا 0.8 دونك 0.8 xn بلس 0.1 fois yn. Et la première composante égale à la première composante. Donc, قداش xn plus 1 بيجينا 0.8 fois xn plus 0.1 fois yn. واضح؟ مي هو يا جماعة في الكيستيون كي نشوفوا xn plus 1 يحبها كلها en fonction du xn ما يحبش فيها yn. دونك شو نعملوا؟ شنو العلاقة بين xn و yn؟ ما قلنا كي نجمعهم نلقاو واحد صحيح ولا؟ شنو هي العلاقة بين xn و yn؟
قلنا كي تجمعهم تلقى واحد هما لا سوم نتاعهم ايكال 1. دونك قد باش نعوض y ان يا جماعه باش نعوض y ان 1 موان x ان. دونك نرجع لهذه ليغاليتي هذه باش نعوض y ان 1 موان x ان. ها هي دونك x ان بلس 1 بجينا 0.8 x ان بلس 0.1 فوا دونك y ان باش نعوضها 1 موان x ان وننشر 0.8 x ان 0.1 fois 1 باش تجينا 0.1 من بعد موان 0.1 fois x1. واضحة؟ أيوة. هذايا فود دو فراب هذايا هنا يا جماعة. هذايا 0.8 x1 بلس 0.1 fois 1 باش تجينا 0.1. هذايا 0.1 كهو نحيو الإكغيك ان. هذايا 0.1 كهو. ومن بعد كي ننشر موان 0.1 fois x1 دونك هذايا ناقصة موان 0.1 fois x1. واضح؟ دونك لهنا راهي x1. فهمنا؟ دونك 0.8 موان 0.1 fois x1 دونك أنا عندي 0.8 من x1 ونحيت منهم 0.1 من x1 باش تقعد لنا 0.7 x1 وهذايا بلس 0.1 fois 1 باش تجينا بلس 0.1. واضحة؟ فينالمون نلقاو ليغاليتي x1 plus 1 0.8 x1 plus 0.1. Voilà, donc on s'arrête à ce niveau-là. كملنا اليوم. إن شاء الله نبعث لكم الفيديو وكان عندكم دي كيستيون وإلا حاجة تنجموا تسألوا إن شاء الله المرة الجاية وتفهموا شنو تحبوا نقراو المرة الجاية إن شاء الله. تخموا تقولوا لي. أيوة تفهم. دونك شوفوا قولوا لي شنو تحبوا نقراو المرة الجاية. كي تحبوا نعملوا ماتريس ستات جو سي با logarithme exponentiel. Donc خموا قولوا لي donc je suis là. OK. Ok, merci. Voilà ليتكم زينة وصباح على خير. عاشقة صباح الخير. تمام.